السلام عليكم أصدقائي، معكم عماد العرفاوي في القناة الثانية الخاصة بطيور الكناري والحصون. إخواني، نصيحة مني إليكم: لا تنسوا تقديم خل التفاح على الأقل مرة واحدة في الأسبوع، لأن الطيور تحتاج إلى حموضة يعني تكون تساعدها على هضم الأكل، والحموضة التي نقدمها خلال خل التفاح الطبيعي الذي نأخذه من الصيدلية البشرية. خل التفاح يمنع عديد الأمراض مثل الميجا بكتيريا. أصدقائي، إذن أخواني، النصيحة السريعة هذه: لا تبخلوا على طيوركم على الأقل مرة في الأسبوع بخل التفاح الطبيعي. نضعه في مشربية الماء حوالي 6 قطرات في مشربية الماء أصدقائي مرة في الأسبوع، لكي تكون هنالك حموضة تساعد على هضم الأكل، تساعد على وجود البكتيريا النافعة، وتبعد على مرض العصر الخاص بالطيور، مرض الميجا بكتيريا. تحيات عماد العرفاوي في القناة الثانية الخاصة بطيور الكناري والحصون.